السلام عليكم اخواتي، كيفكن؟ طبعا هاي غسالة بيكو 7 كيلو، هذا الموديل. طبعا الغسالة مكتوب عليها من برا 7 كيلو مثل ما لنا شايفين، اما على الموديل مكتوب 5.5. راح نشغل الغسالة هلا. مثل ما مبيني الغسالة اشتغلت، اخذت امر على وضع التشغيل. الغسالة كان عطلة، لما كنا نشغلها يشتغل معانا فقط هذا الزر. يغمز وما تاخد اي امر تاني. عملت لها وضع الاختبار، ما اخذت اي شيء غير انه قفلت الباب، فقط قفلت الباب. طبعا انا شكيت بالميتور اول شيء، فحصت الفحمات شغالات، عندي ميتور، بدلت الميتور ما استفدت شيء. توجهت على الكرت، كانت الجهود كلها سليمة. شكيت بالذاكرة، بدلت الذاكرة، كذلك الامر ما استفدت شيء. هون صرت افحص قطع الغسالة من فواشي وطرمبي وسخان وحساس سخان. طبعا لما فحصت السخان قيمته كانت نظامية. لما فحصت حساس السخان بين هدول الجكتين اعطاني قيمة منخفضة جدا، اعطاني تقريبا نص كيلو، يعني شي 500 اوم. هون شكيت انه العطل بحساس السخان. شديت الجكات، هدول الجكات شديت الاخضر، يعني عزلت الحساس وقسته، اعطاني 5 كيلو، و5 كيلو قيمة نظامية كويسة. هون توجهت على الكرت مرة تانية، كنت انا فاكك الكارت ومبدله الذاكرة. طبعا هذا كرت نفس الكرت اللي راكب بالغسالة، بس هذا خردة عطلان مضروب فيه المعالج. هذا الكرت، هاي رقم الذاكرة. العطل طلع أكسدي بين هذا الطرف والطرف اللي حده، بين هدول الجكتين في أكسدي، في تفحم. التفحم عم يعطي مقاومة بين الجكتين، عم بتفهموا المعالج، عم بيفهموا انه في خطأ او في شورت على ما اظن. الحمد لله غسلتها، نظفتها، لحمناها بقصدير ورجعت اشتغلت تمام الحمد لله رب العالمين. مثل ما هلا راح نشوف. بسم الله.